عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ جيت مرة اخرى نهضر معاكم ثاني على الخدمة. البنات راه ما كاينش اللي تيقتل الحياة قد الروتين، انك تعيش الحاجة نفس كل نهار نفس الحاجة، كل نهار نفس الروتين. فيق، كول، شقا، نعس، صبن، جفف، خمل، نعس، فيق. راه هذا هو الموت البطيء. راه احسن حاجة هو تعمروا وقتكم، وباش تعمري وقتك تقلبي على اي حاجة، اي حاجة غتلقاي فيها راحتك. خدمي في دارك، خرجي ديري شي نشاط برا، شاركي في شي جمعية، دخلي مثلا خدمي في شي شركة، surtout اللي عندها الوقت. اللي ما عندهاش راه ضروري غادي تكون خصها ديما تبقى حدا وليداتها وديما تبقى في دارها، ولا اللي موظفة ما عندهاش الوقت. المهم دير شي حاجة اللي تبدل لي هذاك الروتين. غير الرياضة مثلا، دير الرياضة 2 مرات ولا 3 في السيمانة، تخرجي تمشي. راه نفس الشيء تيتعاش كل نهار راه تيقتل. ومن هذا المنبر البنات تنعرض عليكم فرصة ذهبية، فرصة اللي ما نبغيكمش تضيعوها. اللي بغات تخدم معنا مع الشركة ديال اكابيجو مرحبا. تنهضر مع الناس اللي مع البنات اللي طموحات، مع السيدات اللي عندهم طموح وعندهم رغبة انهم يغيروا حياتهم للاحسن. انك تخدمي وديري شي حاجة لراسك، انك تعمري جيبك بشي حاجة اللي انت اللي تمحنتي عليها، انت اللي ضحيتي وخدمتي ودرتيها، راه عندها واحد الطعم زوين، واحد الطعم حلو. راه ماشي بحال انك جالسة في الدار، تتسناي مول الدار يعطيك باش تمشي للحمام، تتسناي باباك يعطيك باش تشري مثلا حويجات، تتحشمي تتقوليها مرة وتتحشمي تعاودي تقوليها مرة اخرى. راه احسن حاجة واحسن احساس واحسن شعور هو انك تتكوني ديري شي حاجة لراسك، شي حاجة اللي تتمحني عليها، بحال شي وليد صغير فاش تدخلي معاك مثلا ما تيبغيش ياكل شي حاجة، ولكن فاش تقولي ليه جا وليدي عاوني صاوب معايا هاد الحاجة، تيصاوبها معاك، تيكون فرحان باغي يذوق هذاك الشيء اللي خدم. وفاش ياكل تيقول لك زوين، واخا ما يجيش زوين تيقول لك زوين. علاش؟ حيت هو خدم فيه، حيت هو دار اللمسة ديالو في ديك الماكلة. اذا هكاك الاحساس ديال انك تتخدمي وتدخلي الفلوس لراسك، وماشي غير الفلوس، راه ماشي القضية ماشي غير ديال الفلوس، راه ماشي غير مادية. لان فاش تخدمي تتكون عندك قيمة، تتحسي براسك تتعطي في المجتمع. اما الدور ديال الدار هذاك راه حاجة مفروغ منها، هذاك راه واجب انك تخدمي ولادك وتخدمي الزوج ديالك وتخدمي راسك وتخدمي دارك. ولكن باش ديري شي خدمة خارج اطار، لان الشقة راه ماشي النهار كامل وحنا تنشقاو. راك اللي شقيتي ولا انت كنتي مراة مواظبه، ومثلا تنوضي تتشقاي بكري 10 11 تتصيبك مكملة غداك، مكملة فطورك، مكملة عجينتك، مصبنه صابونك، الا واحد المرايره في 15 يوم ولا تديري داك ال ménage الكبير. اما باقي الايام راه عندك الوقت فاش تجلسي، تتبقاي جالسة تفرجي في التلفازه ولا طالعه هابطة في التليفون بلا فائدة، تديري في j'aime للناس اخرين. علاش ما تخدميش انت وديري منشورات وديري اعلانات وديري صور وانت يديروا لك الناس هذوك les j'aime. وفي الشركة ديالنا اشنو الخدمة؟ هي انك تديري للشركة الاشهار، تتبارطاجي الصور، تبارطاجي الفيديوهات، تبارطاجي المنشورات باش ديري الاشهار للشركة وتديري les commandes. وماشي مفروض عليك دائما ديري commandes، يعني الا سجلتي بنات معاك وداروا les commandes راه انت تيكون الحمل خفيف عليك، تتفاليدي داك الكود ديالك، مع الوقت ومع قد ما كبرتي الفريق ديالك تتجيك خلصه شهرية اللي ما غاديش يعطيها لك حتى شي واحد. اذا اللي بغات تخدم معنا مرحبا بها، غنخلي ليها رقم ديال الهاتف، تواصل معايا ومعنا راك غادي تتعلمي. ورحنا شركة نسائية 100%، غادي تعلمي جميع طرق التجارة الالكترونية، تعلمي بزاف ديال المسائل تتعلق بالانترنت، بالفيسبوك، بالانستغرام، تيك توك، الواتساب. غتعلمي شي حوايج اللي عمرك ما حلمتي تعلميهم.